السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. البنات الغزالات، سيدات الجميلات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ واش اخباركم؟ نتمنى ان شاء الله الفيديو ديال اليوم يلقاكم في احسن الحال واحسن الاحوال. البنات اليوم ان شاء الله غادي نبعكم الوصفه ديريكت، ما غاديش نعطيكم المقادير عاد ندوزو للطبخ. حنا كنطيبوا وانا كنعطيكم في المقادير وحنا في نفس الوقت كنطيبوا، هكا الفيديو ما يجيش طويل. نبداو على بركه الله. اليوم غادي نديروا الدجاج ان شاء الله بالخضار وبكريمه ديال الطبخ، وغيجي على شكل ديال كراطه في الفران. المهم انتم غتبعوا معايا المراحل البنات. نتمنى الاكله ديال اليوم تنال الاعجاب ديالكم، وإلا عجبتكم ما تنساوش الاشتراك وما تنساوش الضغط على زر الجرس باش يوصلكم كل جديد، يعني كنت ما نحط شي وصفه توصلكم ان شاء الله. شكرا لكم والدعم ديالكم والتعاليق ديالكم الزوينه. ونبداو على بركه الله. كيف كتشوفوا البنات خديت واحد المقله كبيره، درت فيها البصله. كيف كتشوفوا درت البصله مشلضه مع شويه ديال الزيت. ودابا غادي نحك فيها واحد الثومه، غنحك فيها واحد الضرس ديال الثومه. من بعد ما حكيت داك الضريس ديال الثومه فيها، غادي نستمروا البنات هكا في التحريك، نحركوها هكا واحد شويه. حتى تبدا تدبل ليا هذيك البصله، ومن بعد غادي نزيدو عليها الدجاج اللي انايا ها هو راه غاسلاه ومقطعاه مكعبات صغيره بحال هكا، يعني مربعات صغار. الصدر ديال الدجاج بحال هكا. ملي غادي تبان لي البصله غادي نزيد عليه الدجاج. المهم البنات كيف كتشوفوا بعد ما دبلات لي البصله هنايا، دابا غادي نلوح هذاك الدجاج. وهنا الدجاج غادي نبدا نقلب فيه بحال هكا، يعني غنبقى نحركو حتى يتغير لي اللون ديالو. ونرجع نتلاقى معكم. وهنا البنات كيف كتشوفوا من بعد ما تغير اللون ديال الدجاج، دابا غادي نزيدوا البهارات، يعني العطريه اللي غنستعملوا، وهي شويه ديال البزار، شويه ديال السكينجبير. البنات ما تنساوش تصليو على النبي عليه الصلاه والسلام. نسيت ما قلتهاش لكم وما فكرتكمش في اول الفيديو. اللهم صل وسلم على الحبيب سيدنا رسول الله. ساعات ولا الانسان تينسى شي مرات، الله يسمح لينا. وعندي هنايا غادي ندير شويه ديال الكاري، شويه ديال الكاري كيجي زوين هكا مع هاد الوصفه هذه ديال الدجاج. واللي ما عندوش يكتفي غير سميتو سكينجبير، ماشي سكينجبير عفوا، يكتفي بالكركم عفوا، الاسم ديالو الله يستمشى لي من البال. المهم كنستمروا هكا في التحريك. انا كي غنزيد شويه ديال الكركم، انا كي قلت لكم اللي ما عندوش الكاري درت شويه ديال الكركم. الكركم كيجي اصلا هو صحي مزيان في الطياب. ندير واحد القليل منه شويه وصافي. وغادي نستمر هكا في التحراك، يعني نقلبوا هكا باش يتخلطوا دوك، يتجانسوا العناصر كامله، او يتخلطوا مع داك البهارات، تدخل شويه في داك الدجاج. ودابا غادي نزيدوا الشامبينيون. هاد العلبه ديال الشامبينيون عندي انا هنايا، راه غسلتها وخليتها تسقطرات. نستمر هكا في التقلاب.
واحد سميتو، عندي واحد خيزويه هنايا شويه كبيره محكوكه. البنات اللي الا عندكم الفلفله، انا للاسف ما لقيتهاش متواجده عندي في الثلاجه، ما نورمال كندير فيها انا الفلفله مقطعه مكعبات صغيره، فلفله خضراء، ولكن ما لقيتهاش ما عنديش. وغادي ندير هنايا الذره، وغادي نستمر تحريك بجميع العناصر. غنستمر في التحريك هكا ونرجع نتلاقاكم بعد ما كيدبل لينا هذاك الخيزو. كنحرك كنستمروا في التحريك حتى كيدبل لنا خيزو. دابا غنزيد واحد المعلقه كبيره ديال مطيشه د الحك، يعني طماطم مصبره او معلبه، وغادي نخلطوا الجميع. هادشي كامل العمليه كلها درتها كي كتشوفوا البنات، راني ما درت لا ما لا والو، ما كاينش الماء نهائيا لحد الان، ما درتش لا ما لا حتى حاجه. مازال غنستمر في التحريك. انا هنايا بغيت نزيد الزيتون، نسيت حقا البنات تفضلت الزيتون وتفكرت الملحه. في هذه المرحله هذه غادي نزيد شويه د الملحه، طبعا الملحه على حسب الذوق. وانايا اختياري الزيتون اختياري، اللي بغى يديرو يديرو، اللي ما بغاش يديرو يقدر يستغنى عليه. انا اليوم بغيت كنديرها بلا زيتون، ولكن اليوم بغيت نديرها فيها شويه الزيتون، شهيت نجربها بشويه الزيتون، قلت لي مالا ندخل فيها اليوم الزيتون شوف كيفاش غتجي. هاد الاكله راه ما كتاخذش الوقت بزاف، وكتجي بنينه ولذيذه وسهله زعما في التحضير ديالها. وهنا البنات في هذه المرحله غادي نزيد الكريمه السائله، يعني الكريمه ديال الطبخ. المهم البنات كيف كتشوفوا هنايا قلت لكم غادي نزيد واحد 2 كيسان ديال الكريمه ديال الطبخ. كذلك غادي نزيد واحد نص كاس ديال الماء. هنا عاد غادي نستعملوا الماء، يعني غادي نزيد واحد نص كاس ديال الماء تقريبا كتشوفوا، غير نص كاس. هنا 2 كيسان ديال الكريمه ديال الطبخ، اولا تاخذوا واحد داك الحك اللي تيكون ديال الكريمه ديال الطبخ بحال هكا، تيكون في هذا الشكل هكا، تتكون فيه بحال قد هذا، كتكون فيه 250. هذا راه ماشي كريمه، انا وريتكم غير زعما كانت الحك اللي كيكون فيها. المهم هنا غادي نخلطوا العناصر كامله. حتى كتجينا بهذا الشكل هكا. نتمنى ان الصوره تكون واضحه لكم. نخليوها واحد شويه طبخ. المهم انا غادي نخليوه واحد 5 ديال الدقائق البنات، نخليوه يطيب شويه واحد 5 دقائق. غنخليه هنا واحد 5 دقائق يطيب، ومن بعد نرجع نتلاقى معكم. البنات سمحوا لي انا نسيت ما درتش معلقه صغيره ديال البهارات ديال الدجاج، هذه نسيت ما درتهاش في الاول ملي كنت كندير العطريه. نتوما ما ديروش الغلط اللي درت انا، ما تنساوهاش، حاولوا تحطوها حداكم باش ما تنساوش. درت واحد المعلقه صغيره ديال بهارات الدجاج، للاسف نسيتها، دابا درتها في الاخير.
نتوما ديروها ملي تكونوا كديروا العطريه اللي هي سكينجبير والبزار والكاري، غادي ديروا معاه بهارات ديال الدجاج. المهم هنايا من بعد ما 5 دقائق خليتو زعما كينات كيطيب على نار هادئه 5 ديال الدقائق، طبعا مع التحريك المستمر نتوما كتحركوا. في هاد اللحظه هادي صافي بعد كملات 5 دقائق غادي نديروا القزبور، واحد تقريبا عندي 2 معالق هنايا ديال القزبور ديال المعدنوس عفوا، جوج معالق كبار. وغادي نخلطوا الجميع. هكا المهم البنات كيف كتشوفوا هنايا من بعد ما درت داك القزبور المعدنوس وحركتهم هكا شي شويه، دابا هنايا عندنا هاد الوصفه ها هي واجده. دابا غادي ندوزو للمرحله الثانيه، غادي نحيدو هذه نغطيوها نخليوها على جنب غطيها، وغادي ناخدو واحد المقله غادي نديرو فيها الزيت، يعني زيت المائده كتشوفوا. هذه كانت بقات ليا باش ما عصقتنيش، غادي نزيد مازال الزيت. غادي تقولوا اشنو غندير بهذا الزيت. انا عارفه بان القلي غير صحي، حتى انا ما كنقليش بزاف، يعني ما كنستعملش القلي بزاف، غالبا كنستعمل الفران بزاف، ولكن كاين شي وصفات كتضطر انك تقلي لان ضروري. هنايا عندي واحد 3 ديال البطاطات متوسطين، قطعتهم هكا بهذا الشكل هذا كي كتشوفوا مربعات. دابا غادي نقليوهم وغادي نرجع نتلاقاكم باش نوريكم كيفاش غادي نديرو. مازال تسخن الزيت وغادي نقلي هاد البطاطا هادي ونرجع نتلاقى معكم. هانتوما البنات كتشوفوا دابا هي الزيت عفوا الزيت سخنات، انا درت فيها دابا البطاطا. المهم ملي غادي نقلي البطاطا غنرجع نتلاقى معكم باش نوريكم كيفاش غادي ندخلوا يعني الاكله ديالنا اليوم الفران او الكغاتان ديالنا ان شاء الله الفران. المهم البنات كيف كتشوفوا دابا درنا هذيك البطاطا اللي قليت، ها هي درتها هنايا، وغادي ندير دابا هذاك الخليط ديالنا اللي كنا وجدناه، غادي نديرو فوق منه، فوق من هذيك البطاطا. غادي نحاول هكا نوزعو فوق منها بهذا الشكل هكا. البطاطا دائما كتبقى لتحت. من بعد ما وزعتو عليها دابا غادي ندير الفرماج موتزاريلا فوق منها. المهم البنات درت لنا الفرماج الموتزاريلا، ممكن اي نوع ديال الفرماج ماشي ضروري موتزاريلا، غير هو الموتزاريلا كتجي به شويه يعني كتجي معلكه به، معروف على الموتزاريلا كيجي زوين في لي كغاتان وفي البيتزا، هذا الشيء فقط. وممكن ديروا اي نوع عندكم، يعني ماشي الا ما نتوفرش فرماج موتزاريلا دوز ما نديرهاش، نديرها باي نوع د الفرماج. انا درت هنا كيف كتشوفوا شويه ديال الموتزاريلا، وغادي نزيد نستعمل الفرماج الاخر يعني الفرماج الاحمر غابي محكوك مبشور
صافي البنات هكا من بعد ما غنغطيوها هكا بالفرماج غادي ندخلها الفرن درجه الحراره 180. غتشعلوا الفران غير من التحت ماشي من الفوق، تشعلوه غير من التحت، ومن بعد غادي تطلعوها الفوق باش تحمر لكم من الفوق. اكتفيو بهذا القدر هكا، وغادي نتلاقاكم من بعد ما نخرجها من الفران ان شاء الله نوريكم كيفاش كتجي. المهم البنات هذا هو الشكل ديالها النهائي من بعد ما خرجتها من الفران. غادي نقطع دابا واحد الطريف باش تشوفوها معايا كيفاش جات من الداخل. كنتمنى الوصفه ديال اليوم تكون نالت الاعجاب ديالكم ان شاء الله. وكي كتشوفوا البنات انا دابا غادي نقطع واحد الطريف منها. كنتمنى ما تنساوناش الا عجبكم الفيديو اكيد ما تنساوناش من اللايكات، ما تنساوناش من التعاليق ديالكم الزوينه. وكنتمنى ان شاء الله نلقاكم في فيديو اخر ان شاء الله بصحه وسلامه وعافيه، ونخليكم ان شاء الله في رعايه الله الى فيديو قادم ان شاء الله وباذنه. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.